أول خطوة في كل حاجة بنتردد نعملها بقلب جامد، بنخاف، بنلاقيها صعبة، وأحياناً ما بيبقاش عندنا الجرأة نعملها. بس رغم كل ده بتلاقي حد يزقك لأول خطوة، حد يشجعك، حد يطمنك، حد يقويك ويقولك خد الخطوة دي. مش كل حاجة صعبة في الأول ما تعملهاش، ولا أي حاجة تخاف منها تبعد ما تكملهاش. شوف مين دايما بيكون عندك دايما في الشدة يسد، شوف مين دايما واقف جنبك من أول خطوة بجد. أول خطوة بجد، أول خطوة بتاخدها ابتدي حياتك صح. كاسل لاند مارك، العاصمة الإدارية الجديدة. أول خطوة بجد.